الله يكرمك ويبارك فيك. انا عندي 60 سنه وعايز اشتغل وعندي لابتوب، ممكن استفيد من مستقل، هل ينفع افرغ واعمل الحاجات دي؟ طيب بص حضرتك، اول حاجه الوظائف دي فيها تنطيط، يعني بيبقى فيها لازم اول ما الوظيفه تنزل وندخل و100 واحد يقدموا. فبحس ان الوظائف دي بتبقى فيها مجهود زياده ومحتاجه تركيز قوي. حد زي حضرتك عنده خبره كبيره جدا، ورجح حاجه من الاتنين: يا اما حضرتك تشوف المجال اللي حضرتك شاطر فيه، مثلا حضرتك كنت شغال مدرس، حضرتك كنت شغال محاسب، حضرتك كنت شغال في الضرايب، شوف المجال ده وحضرتك ممكن تعمل فيه استشارات في موقع اي كان كوتش يو، ده موجود، وفي كذا موقع تاني. فكرته ان حضرتك بتقدم الخدمه بتاعتك، بتقول دي صورتي وده اللي انا بعمله، والناس بتتواصل مع حضرتك اونلاين، بيطلبوا استشارات، وفي المقابل حضرتك بتاخد فلوس. الحاجه التانيه، حضرتك ممكن تعمل برنامج تدريبي. ايه الحاجه اللي حضرتك عندك خبره فيها؟ تعمل فيها برنامج تدريبي وتبيعه على المنصات المختلفه. مصر فيها منصات كتيره جدا بتعمل كورسات، والوطن العربي عامه في منصات كتير بتعمل كورسات. حضرتك بتعمل الكورس، اما بتبيعه للمنصه، او ان كل ما حد بيشترك في الكورس حضرتك بتاخد فلوس. انا شايف ان دول يمكن يكونوا اكتر حاجتين ممكن حضرتك تستفيد فيهم بالخبره بتاعتك في مقابل الحاجات التانية. لو حضرتك شايف انه لا انا مش عايز الحاجتين دول، فالحل التالت موقع بعيد بيبقى موجود عليه وظائف بدوام جزئي او دوام كامل اونلاين من البيت باستخدام اللابتوب. حضرتك ممكن تقدم على الوظائف اللي حضرتك شايفها مناسبه.